مساء الجمال، اهلا بيكم في الحلقه 5 من برنامجكم في المرسم مع منعم. انا منعم، وفي الحلقه دي هنتعلم ازاي نرسم الشعر. مبدئيا كده الشعر من الحاجات المعقده جدا جدا في الرسم، والحاجه الصعبه جدا، وبترسم شعره. الكلام ده مش حقيقي بصراحه. هو الشعر يعني ايه اسهل حاجه اللي بترسم اساسا في الوش، بس لو انت فاهم احنا هنرسمه ازاي. مبدئيا كده الشعر احنا ما بنرسمهوش شعرايه ولا حاجه، احنا بنرسمه عباره عن كتله، وبنحاول على قد ما نقدر ندي تفاصيل بسيطه لحد ما نوصل ان اللي بيبص عليها يفتكر انها شعر. انما احنا ما بنرسمش شعر، يعني مش هنرسم مثلا لو مثلا باين قدامي في الصوره 100,000 شعرايه، اكيد مش هعمل 100,000 شعرايه. فاحنا بنحاول نعمل وهم للي بيتفرج ان ده شعر، بس في الحقيقه انا برسم شعر. طيب تعالوا نتكلم في المفيد على طول. هعمل لكم شكل وليكن الشكل ده ممكن يعتبر جزء من شعر حد، ممكن يعتبر مثلا ريشه رسام، ممكن يعتبر اي حاجه. انا مهمتي ان انا احاول اقنعك ان الشكل ده هيبقى عباره عن شعر. طيب ازاي هيبقى عباره عن شعر؟ اول حاجه بلعب بحاجه اسمها التونات او الشادوز. هقعد احط شادوز من الاطراف واقول لك فين لسعات النور، على افتراض ان النور مثلا جاي من هنا او من هنا. تمام، خلينا نطبق على طول. مبدئيا كده هعمل بالقلم الرصاص اللي معايا تهشير بسيط. ده كله لسه عمال العب بالرصاص، بدي ظل في الاول وفي الاخر، وسايب الحته اللي في النص زي ما قلت لكم كانعكاس للضوء. هبتدي تاني بالقلم، بسن القلم ابتدي اديك خط في التاني في التالت، قال يعني ده شعر. تمام، همسك الرصاص الاغمق شويه وليكن ال2 بي، وهديك شويه شعر كمان بسن القلم. هبتدي من الاطراف هنا اطلع لك شويه شعر هايش عشان اكمل الايهام اللي انا بعمله لك ان اللي انا بعمله ده شعر، او ان الكتله دي عباره عن شعر. وفي الاخر بالاستيكه هاكد على لسعات النور اللي احنا كنا عاملينها، وبكده بقى قدامك شعر. يبقى احنا من شكل كان بسيط جدا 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 كان كده قدرنا نحول الكتله دي لشعر من خلال حاجتين. اول حاجه الشادوز، معلش انا خطي زي الزفت. تاني حاجه اللاينز. يبقى احنا من خلال ان احنا بنوزع الغامق والفاتح، ومن خلال بعض الخطوط وبعض الهايلايتس اللي انا بعملها بالاستيكه، اقدر احول اي شكل اي فراغ لان هو عباره عن شعر او شكل شعر. دي القاعده اللي بيتبني عليها طريقه رسم الشعر لاي حاجه، سواء لحيوانات، لبني ادمين، راجل، ست، تكستشر، حتى لاي حاجه مثلا بطانيه، فروه بتاعت حاجه، فهي بنفس التكنيك ده. تعالوا نجرب نفس التكنيك ده بالظبط على شعر راجل مثلا. خلونا مبدئيا نرسم شكل وش انسان عشان بعد كده نرسم له الشعر. طبعا انا مش عايزك تركز دلوقتي في الطريقه اللي انا برسم بيها الجمجمه او شكل وش دي، عشان هنتكلم لسه في الحلقه الجايه ان شاء الله ازاي نرسم وش الانسان صح بنسب صحيحه. ما تستعجلش، بس لو انت مش مشترك لسه في القناه بتاعتنا اتاكد انك عامل اشتراك في القناه، وانك دايس على زرار الجرس عشان يجيلك الحلقه الجديده على طول. طيب احنا كده عملنا جمجمه الانسان. تعالى بقى نشوف هنرسم له شعر شكله عامل ازاي. اول حاجه هنفكر فيها الجنرال شيب بتاع الشعر، شكل الشعر من بره، ما تفكرش في تفاصيل جوه، فكر بس كده في شكل الشعر من بره. يعني لما تيجي ترسم شخص مثلا بص عليه كأنه وراه نور، او غمض عينيك شويه وانت بتتفرج عليه هتشوف عباره عن اسود كده. شوف بس شكل شعره عامل ازاي. لو احنا قلنا مثلا هنرسم حد شعره هيعمل كده، ده الشكل العام، الاوت لاينز للشعر. تمام، الشكل ده هنملاه بنفس الطريقه اللي فاتت شعر، بس عشان نسهل على نفسنا هنحتاج نقسم الشكل ده كأنه شكل معقد وكبير لشويه اشكال اصغر شويه، عشان اعرف اتحكم في الشعر وفي الاضاءات فيها. تمام، وعشان اتحكم في الدايركشنز كمان، في الاتجاه بتاع الشعر، يعني هل الجنب ده شعر فيه جاي كده ولا نازل لتحت ولا لورا. عشان كده انا هقسم الشكل ده لاشكال تانية صغيره جواه. تمام، كده احنا قسمنا شكل الشعر بتاعنا. تعالوا نشتغل بقى على التقسيمه دي بنفس الطريقه اللي فاتت بالظبط. هنبتدي ندي ظل ونور لكل كتله زي ما احنا اتفقنا. طيب كده احنا تقريبا خلصنا الظل والنور بتاع الشعر بتاعنا. هنبتدي نشتغل بالقلم ال2 بي ونبتدي نعمل شويه لاينز.
كده فاضل ان احنا نبتدي نشتغل بالاستيكه وندي شويه هايلايتس. وممكن في الاخر نبتدي ندي يعني ايه شويه شعر هايش. وبكده نكون عملنا شعر الشخص اللي احنا رسمناه ده. طريقه بسيطه جدا جدا، عملنا الشكل العام بتاعه، بعد كده قسمنا اشكال اصغر جواها وابتدينا نملاها بالظل والنور. بعد كده ابتدينا خطوط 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 خطوط، تونات اتقل وتونات اتقل. بعد كده في الاخر بالاستيكه القلم ابتدينا نعمل الهايلايتس بتاعتنا، وكده عملنا شعر. فالموضوع بسيط جدا يعني. في الاخر تعالوا اديكم مثال تاني على فورمه شعر ستات شويه. هنقول مثلا ان شعر الاستاذه هيبقى كده. بكده نكون عملنا الشكل العام لشعر الانسه اللي احنا بنرسمها، والمفروض ان احنا نعملها بنفس طريقه الشعر اللي فات ده، بس انا مش هعملها، خليك انت اللي تعملها. اعتبر ده هوم ورك الحلقه دي. عايزك تعمل الشعر بالشكل ده، نفس طريقه الشكل ده بالظبط، وانا هسيب لك شكل شعر البنت ده في لينك في الديسكريبشن. ممكن تنزل الرسمه دي كلها والرسمه دي كمان وطبق عليها انت في البيت، وابعت لي الشغل اللي انت هتعمله على الاكونت بتاعي على انستجرام، هتلاقيه موجود تحت في الديسكريبشن. ولو في اي اسئله، لو في اي ملاحظات ليكوا، سيبها لي في الكومنتات تحت. واتمنى تكون الحلقه دي فادتكم في ازاي نرسم شعر. وكالعاده ما تنسوش تعملوا شير ولايك، ولو انت لسه مش مشترك معانا اشترك وفعل جرس الاشعارات ده عشان تجيلك اشعار بالحلقه الجايه ان شاء الله. كان معاكم منعم، باي باي.